Assalamu alaikum bonjour les amis, bonjour aux abonnés et bonjour aux personnes de passage qui regardent cette petite vidéo. J'espère que راكم ملاح, j'espère que ربي ان شاء الله يجيب الخير لبلادنا ويحفظ بلادنا. La vidéo هذه اليوم جيت نديرها سي ان سوجي جينيرال, نعاودو نوليو على العلاقات الجزائرية المروكية شكوبيستانية, الحرب في الصحراء الغربية, ولا نعاود نولي شويه sur le sujet تاع le président Tebboune وهاد لا pseudo opposition. دونك نبداو بواحد une réponse للحيوانات البشريه المخزنيه. على بالكم كاين لي زانيمو حاشاكم اون جينيرال, وكاين الحيوانات البريه, الحيوانات المتوحشه المخزنيه, ولا on peut les qualifier les citadins فيهم c'est les الحيوانات الأليفة المخزنية تاع الزريبة. كتبوا لي في quelques commentaires قالوا لي vous n'aurez pas le passage à l'Atlantique. أنا فهمت pourtant درت فيديوهات وفهمت ناس جزائريين فهموا, les abonnés à travers ma chaîne فهموا. هاد الحيوانات مازالهم ينسيستيو على l'Atlantique, la sortie à l'Atlantique. Donc حبابنا نديرو un peu, نعاود ندير un petit topo. هاد la façade atlantique تاع الإفريقيا واش فيها؟ فيها المنفذ تاع لو غابون مثلا, جهة الغابون لي بيي تاع السي دي او, يعني من ديوها كيما يقولوا لو سينيغال وهبط لتحت, عندهم المنفذ تاع المنتوجات البتروليه, البترول الخام والغاز. داكور, دونك عندهم des sorties portuaires, du moins même pas sorties portuaires, parce que الشركه توتال بالاخص هي اللي مستحوذه على لي ريشيس بتروليير تاع لي بيي هادوما كيما يقول لكم اللي تحت الصحراء الكبرى. توتال مستحوذه على كلش. ابخي ياكلوا معاها فورسيمون بي بي, شال هاد الشركات, مي بالاخص توتال عندها دي بلاتفورم موبيل ولا دي باتو موبيل دو فوراج, يفوريو يشارجيو هذيك السلعه باش تتباع في المزاد العالمي. هذا البترول والغاز هذا يتباع في المزاد العالمي. هذه البلدان الافريقيه وتوتال, وعلاه داروا هذاك المنفذ او نيفو دو غابون, وعلاه داروا هذاك المخرج؟ باسكو ما عندهمش لو شوا. البترول والغاز عندك دو اوبسيون باش تبيعهم, ou tu les transportes par pipeline للكونسوماتور, كيما مثلا dans le cas تاع الغاز الطبيعي حنا اسبانيا, لو نورد ستريم, لو ساوث ستريم, يعني لي بايب الجيريان اللي جاي زاك مغرب غاز ولا الاخر غالسي ولا الاشياء من هذا القبيل, ديريكت للكليون كي تكون المسافه تسمح لك هذا الشيء, ستادير بضع الاف الكيلومترات, نقولوا 2000 حتى دي فوا 3000 كيلومتر, كي ما يكونش عندك لو شوا دير هذا الانفستيسمون و سو تيب دو ستركتور اي دانفراستركتور. البلدان هادوما واش يديروا؟ اسكو يطلعوا البترول والغاز تاعهم من نيجيريا مثلا ولا من الغابون, يطلعوه بايب ويضربوا دغوات باساج في 4 بلدان ولا 5 بلدان, كل بلاد البونكسيون 10% 10% 10%. راكم تشوفوا كيما حنا دغوات باساج شكوبيستان 17% من القادوس يجوز يروح الدراهم على شكل كيما يقول لكم اون ناتور لشكوبيستان. ايماجينوا هاد البلدان يطلعوا قادوس يجوز على الجزائر مثلا, ولا يخرج على ليبيا ولا على مصر. شاك بيي كي يترافيرسي يجوز يخلصوا من دغوات باساج. هذه دو 1. دو 2, على بالكم لا زون تاع لو ساهل, malheureusement beaucoup de pays africains sont instables. C'est-à-dire تجوز قادوس انت مثلا من موريتانيا من مثلا من ليبيا ولا من المالي. على بالكم كاين حركات ارهابيه في هاد لي زون هادوما, يديروا لك دو سابوتاج في البيبلين هذاك, كلش راح
Donc par souci de sécurité et par souci de ne pas payer le droit de passage à plusieurs pays, هاد البلدان لقاو هذاك المخرج تاع الكابون bien sûr en connivence مع فرنسا، وفرنسا تبيع لهم المنتوج. هاد البلدان هادوما معظمهم يمشوا بالفرنسيافه، تبعيه اقتصاديه، تبعيه تكنولوجيه، تبعيه سياسيه، تبعيه عسكريه، سي دي بروتيكتورا نتاع فرنسا. كاين 14 بلاد افريقيه تابعه ديريكتومون لفرنسا، ستادير خارجين لها علانيه à partir du moment où leur monnaie est indexée sur l'ancien franc. دونك فرنسا اللي تطبع لهم دراهمهم كيما تحب هي وتعطي لهم الكوطه تاع دراهمهم اون فونكسيون دي ريشيس اللي يمدوا لها. دونك تبعيه ديريكت سا مارش خوتي. هاد البلدان هادوما يفونكسيونو بهاد لو تيب. اسكو شفتو في لا فاساد اتلانتيك تاع افريقيا، قاره افريقيا، اسكو صبتو باز تاع لوطون، اون باز تاع لارمي امريكان ولا اون باز اوطون؟ هادو اسئله طرحوهم لنفسكم. اسكو كاين دي بور ماجور ميز ابار لي بور اللي تابعين لهاد لي تيرمينو بتروليي الكبار اللي خرجوا الغاز والبترول الافريقي من المنتجين؟ الله غالب لقاو غير هذاك المنفذ، داروا دي بور وين يشارجوا لي ميتاني ودي بور وين يشارجوا لي بتروليي اي او ميم طون دي بور بور لي شونج كوميرسيو. ما عندهمش لو شوا، بقات لهم غير هذاك المنفذ للبحر، باسكو السلع العالميه 75% من السلع في العالم تتنقل عبر البحر، كسا سوا غاز، كسا سوا بترول، كسا سوا دي برودوي دو كونسوماسيون، كلشي يتنقل عبر البحر. ومن بعد لو فريت il prend à peu près 15% و لي 10% اللي تبقى تروح باغوت. هذه السلع مانيش نحكي على الاشخاص، ça marche. Les produits de consommation et les produits pétroliers, ça marche. Donc هذه par choix et ماشي par choix parce qu'ils n'ont pas le choix. هاد البلدان المنفذ الوحيد تاعهم البحر خارج من غرب افريقيا. لو كان يطلعوا القوادس تاع الغاز وتاع البترول على لو نور باش ياليمونتيو لوروب، باسكو فرنسا الشركه توتال سي سوسيتي اوروبيان، معظم الغاز والبترول تاعها يتدفق في اوروبا. يجي يخلصوا. اسكو بلاد كيما نيجيريا ولا بلاد كيما الكابون فو بونسي كال فا بايي 5 ولا 6 بيي دروا دو باساج؟ تخلص المروك، تخلص موريتانيا، تخلص واسمها كيفاش يعيطوا لها، تخلص السنغال، ما فيهاش. دونك ils sont obligés عندهم هذا المنفذ. داكو احبابنا، لازم الانسان يفهم هذه النقطه هذه، ستادير سي توتال كي شابوتي هاد لا سورتي اون مير تاعهم. النقطه الثانيه، اسكو صفتوا باز تاع لوطون ولا باز امريكان ولا باز تاع ان بي اوكسيدونتال، قوه دار باز في لا فاساد هذه، ولا دار اون باز ماريتيم ولا اون باز دافياسيون؟ وعلاش خاوتي؟ باسكو الامريكان ولي بيي تاع l'Amérique du Sud معظمهم متحالفين مع الامريكان، ستادير ضامنين ils assurent la sécurité des USA تاع l'Amérique du Nord من هذا القبيل، c'est-à-dire du côté atlantique، plus les forces américaines qui gèrent. عندهم des bases في هاواي، عندهم des bases ماشي في هاواي، استغفر الله يا ربي، des bases avancées dans certaines îles. عندهم même la base تاع غوانتانامو اللي تعرفوها، اللي فيها des radars extrêmement puissants qui assurent sa sécurité. plus des pays اللي يخدموا معاها كيما البرازيل et tout اللي فيها عندهم des accords مع الامريكان باش يعسوا لا فاساد هذيك تاع لا مير اتلانتيك. دونك لا مير اتلانتيك خاوتي au niveau géostratégie mondiale et géopolitique mondiale ou tout ce que vous voulez mondial، ما عندها aucun intérêt. لو كان عندها intérêt automatiquement تلقاو une puissance تبع l'OTAN elle aurait installé une base. لو كان جات عندها de l'intérêt الامريكان، لو كان دارت باز. لي باز امريكان وين كاينين في العالم خاوتي؟ شوفوا لي باز امريكان تفهموا l'importance de la localité ou de la localisation هذه بالضبط. لي باز امريكان كاين في لا ميديتيراني، كاين في لا مير دو نور. كي نقوز لي باز امريكان c'est-à-dire لي باز امريكان بلوس لي بيي تاع لوطون. كاين في لو غولف بيرسيك و لو غولف ابرابيك، باسكو
45% du pétrole et du gaz mondial جاي من تم. كاين في l'Asie du Sud في الجابون و dans certains pays كيما la Corée du Sud واش من هذا القبيل. وعلاه؟ باسكو هاد البلدان وهاد المناطق c'est ce qu'on appelle les grandes routes commerciales maritimes. Gibraltar, جبل طارق اللي تابع لونجلتير شكوبيستان ما عندها حتى سياده عليه سي لونجلتير كي الجير ميم لاسبان الجير با on n'a pas droit de regard فيه. جيبرالتار سي بريطانيا العظمى the Great Britain هي اللي عساتو رزقها وهي ديسيدي فلتري تجوز ما تجوزش. كانال دو سويز قناة سويس خوتي qui est contrôlée d'une façade par فرنسا ou d'une autre façade par les États-Unis. Ça marche. La mer de Chine دايره des bases لتحت américaines. دايره base côté japonais, certaines îles ou côté japonais, le nord du Japon, ou d'ailleurs des bases de la Corée du Sud. Parce que voilà, les flux commerciaux, les منتوجات اللي تخرج من تايوان اللي تخرج من لا Chine اللي تخرج من الصين جوز من هذاك des endroits هذوما qui sont extrêmement importants et névralgiques pour l'économie, le commerce mondial. ولا ما كان حتى قوة لا فرنسا لا انجلترا لا ايطاليا لا امريكان ما داروا باز في غرب افريقيا باسكو القمل افريقيا لي بيي تاع لا سي دي او تابعين لفرنسا والقمل مقملين يشروا بالفرونسي اف ا سي اون موني دو سانج بالبرويطه القمل. هذا الميساج ديستيني للشكوبيستانيين بلدان مقمله سيتادير تقنبلها تنحيها درك هذيك من الخريطه تغمرها بالماء تطلق عليهم بومب اتوميك لو موند va continuer à vivre et à fonctionner. Par contre لو كان يجي انسان يساتاك جيبرالتار يبلوكي جيبرالتار ولا يبلوكي لو كانال دو باناما اللي بالمناسبه كونترولي par l'Angleterre ou l'armée américaine عندهم une base commune في الكانال دو باناما pour le contrôler. ou le canal de Suez ça marche ou le Bosphore parce que voilà كاين des pays اللي عندهم يعني un accès en mer تما من ضمنهم روسيا هذوما اللي كانوا كوميرسيو لي روت كوميرسيال الصحاح خاوتي اللي هاد القوى الكبرى متضاربين عليهم وحاطين الهيمنه تاعهم ودايرين دي باس تما دايرين دي سولدا صارفين دي مليار دو دولار وعلاه pour assurer leur survie et leur commerce التجاره العالميه باش يقعدوا هما لي جوندارم هما البياج. en fait كاين بياج باش تعرفوها الناس لا ماجوريتي دي جون ne le savent pas هادشي. كاين بياج كي تجوز من جيبرالتار تخلص لونجلتير تخلص كانال دو باناما شكون بناتو كانال دو باناما الامريكان تخلص الكانال دو سويس شكون بناتو فرنسا لونجلتير على ليبوك اللي عطات لا جيستيون تاعو للامريكان تخلص. il y a un droit de passage. La mer de Chine qui a un droit de passage en fonction de quelle zone d'influence ou quelle eau territoriale tu circules. Les coins névralgiques sont contrôlés par ces puissances là ودايرين فيهم des bases باش يكون عندهم الهيمنه والسيطره على هاد لي بوين نيفرالجيك. وعلاه ما كان حتى بيسونس انا سؤال طرحته لنفسي الامريكان وعلاه جامي راحت لهذيك لا فاساد كيما يقول لكم ويست تاع لافريك باسكو يا ريان كي سباس يا ريان كي سو باس. حاصله الناس حاصلين بالماكله تاعهم حاصلين واش يخدموا حاصلين واش ياكلوا حاصلين بلو كورونت يا ريان كي سو باس. ما كاش الصناعه العالميه سي با لاتوليي دو موند كيما لا شين ولا البرازيل ولا اشياء من هذا القبيل. كيما يقول لكم الثروات هذوك نون با بوزوان دو ميتر دي باز باش يعسوا الثروات باسكو دوفيس البلدان هذوما سي دي بروتيكتورات دوفيس 14 منهم قلت لكم سينيين بروتيكتورات مع فرنسا والعمله تاعهم هي اندكسي سور لونسيان فرون شغل فرنسا ضامنه بلي تاعها رزقها انديريكتومون. دوك عليك السوليسيون هما يديروا باس. قال لك نتوما شكوبيستاني قال لك نتوما لي زاجيريان ويشيرشي منفذ من الاطلنطيك ما نتحوسوش على منفذ الاطلنطيك. حنا الصحراء تاعنا شاسعه عندنا دخله من موريتانيا لو كان حبينا ناتاكيو المارشي تاع لا سي دي او عندنا دخله من النيجر عندنا دخله من المالي عندنا دي بوسيبيليتي
de trafic routier ou de commerce routier مع البلدان هذوما subsahariens ولا تاع le grand Sahara. ولا ما درناش باسكو القمل بوفوار داشا ما كاش واش دير؟ تهبط السلعه في بلادك ولا تخدم تبعت لهم لي تيليفيزور كوندور ولا لي زيكرون بلا ما يشروش ما كاش دراهم ما كاش سي تري ميم البيع والتجار ميم اذا بعت لهم تبيع لهم 2 3 سيمي رومورك سي با ان مارشي بروميتور. افريقيا مازال الناس حاصله في الماء لو كورونت حاصلين في التدواش والديودورون والصابون حاشاكم حاصلين في الصبابط يمشوا بالحفا. هذا هو المشكل. دوك نتوما هذا المارشي تاعكم باللي الى نيفرالجيك بوغ خيزو ماطيشا نتوما اللي كنتو تجوزوا من كركارات هذاك تاعكم هذاك مشكل تاعكم. بلادكم ناقصه على بلادنا ب 70 مليار دولار دو روفني. دياسبورا كي سبيكول قال لك الجيري اشتي 2 مليار و قال لهم لا فان دو لاني الفا ديكلاري فايت. نشوفوا شكون يديكلاري فايت لا فان دو لاني اون فيرا كي فا ديكلاري فايت. ونعاود ندير لكم فيديو انا قريب نكملوا العام ديسمبر هذايا يكمل العام ويخرجوا لي شيفر بونك مونديال ويكيبيديا وتشوفوا باللي الجزائر ماغري الكورونا والازمه رانا راح نضربوهم واحد 40 ولا 50 مليار سوبليمونتير. الملاير بيناتنا يا دلتا دو بلوزيور مليار دو دولار بيناتنا. دونك سو كو بو سو بيرميتر لالجيري الجزائر سكال بو سو بيرميتر دو فير ما تقدروش ديروه نتوما. حنا عندنا الثروات تاعنا البترول والغاز كيما سمحوا لنا في الثمانينات لا فان دي زاني 80 باش درنا دي بري ورومبورسينيهم باسكو الناس على بالهم بلي تو و تار لو مارشي دو بترول ولا فون دو بترول ملي بدا التاريخ والاكسبلوطاسيون تاع البترول على الانترناسيونال يفلوكتو ديزون يطلع سون بيتي ومن بعد يعاود يهبط دي فوا 3 4 5 اون يعاود من بعد يعاود يطلع ومن بعد يعاود يهبط. على بالهم بلي تو و تار ان بيي بترولي و ان بيي غازيي ميم اذا كولا ونقص والدراهم وطاحت به على بالهم باللي تو و تار يبوغا رومبورسي سي ديت اكزاكتومون كيما لو كورسوس اللي صرا في السبعينات فوق بومدين البترول كان طالع سون بيتي ومن بعد هبط في الثمانينات ومن بعد عاود طلع شويه 86 ومن بعد عاود هبط ومن بعد لامي دي زاني 90 عاود طلع شويه عاود هبط لي زاني 2000 هبل ابارتيغ 2005 هبل تحت 130 140 دولار الباريل. سي دي فلوكتواسيون سيتادير لو بيي اللي عنده لي ريشاس الجيريان تو تا يقدر يخلص الدين تاعو. نتوما الريشاس واش خيزو ماطيشا دونك انسان في لو ريجيم اليمونتير هيومان ما ياكلش خيزو ماطيشا يموت. اسكو عندكم نتوما اون برودكسيون سيرياليير جيغونتيسك كيما لوكرين ولا كيما فرنسا ولا كيما كندا ولا الروس اللي كيما يقول لكم سي ان برودوي استراتيجيك. لي سيريال سي ان برودوي استراتيجيك. لا كانا سكر سي ان برودوي استراتيجيك باسكو راهم يخدموا به الكاربورون تخدم به السكر وتخدم به مشتقات اخرى. خيزو ماطيشا ما تاكلهاش. جو فوز انفيت سيو اون سيمين ما تاكلوش مونجي با طوماط ومونجي با دو خيزو بوندون اون سيمين ما تموتش. بصح سي تري ديفيسيل دو نو با مونجي دو فيكولون de ne pas manger de céréales ou de ne pas manger de laitage par exemple ولا les produits laitiers en général. تنحيهم l'alimentation تاعك يصرى لك تدهور. داكو خاوتي دوك لازم الانسان يولي لعقله. المنفذ هذا تاع البحر لا مير اتلانتيك اللي يحكوا لنا عليه لو كان جات القوى الكبرى وفرنسا شافت بالبوتونسيال كوميرسيال اللي كاين في غرب افريقيا سيتادير شافت ان مارشي بوتونسيال انورم الناس تستهلك عندها بوفوار داشا. لو كان دارت دي بور في 14 بلاد اللي مكونتروليتها باش تدفق السلع تاعها تما ودير الوساطه والبيزنس. لو كان شافت هاد البلدان بلدان مصنعه وتنتج دي شوز ا فورت فالور اجوتي للمارشي اوروبيان يسحقها. لو كان فرنسا دارت كيما يقول لكم سي جي ام ولا لا سوسيتي مايرسك ولا لو كان داروا دي بور مونستريو تما ما كانش افريقيا ما كانش. ولي بور اللي عندهم كاين دي بور باسكو نون با الشوا. هذاك هو المنفذ تاعهم الواحد. دوك يا شكوبيستاني ولوا لعقلكم لو كان الجزائر جات تالمون استراتيجيك تالمون استراتيجيك اي فيتال بور نو دافوار سير سورتير اون اتلانتيك. لو كان دخلنا حرب معاكم في 75 ديريكت ou alors vous allez laisser démerde-toi parce que la stratégie mondiale
le coin le plus important في العالم بأسره هو la façade méditerranéenne. على بالكم باللي الغاز، على بالكم باللي les eaux les plus importantes وين كاين le temps blanc et le temps bleu par exemple la Méditerranée. كاين اشياء مهمه جدا les passages commerciaux ديروا trafic maritime en temps réel كارت وتشوفوا وين كاينه la plus haute densité تاع البابر تاع التجاره في العالم. la mer Méditerranée, Gibraltar, canal de Suez et la mer de Chine. C'est tout à fait logique. Mer de Chine الانتاج، la Méditerranée que ce soit façade sud بالاخص façade nord المستهلكين. نقطه النهايه CDAO من تحت القمل والفرنسيه فا on vous le laisse كولوه يا شكوبيستانيين خزوستانيين. والسلام عليكم. Il y aura la suite de cette petite série de vidéos.